كلام الكل قالوا سي منير. انا j'étais ému كي سمعت اللي déjà l'association ما سمعتش بها، ما نعرفش فما موجودة association تاع قدماء اللاعبين. حاجة تحس ça fait plaisir وتشجع. ترجي عديت فيها saison، هزينا فيها champion d'Afrique و coupe. عام قد عام، انا ديما نقول عام saison في الترجي خير من 10 سنين في d'autres clubs اللي موش des clubs صغار. بقى في الترجي، نتمنى لكل ملاعبي يعيش يعمل تجربه في الترجي. الترجي معناها جمعية كبيرة برشا وعريقه، vraiment ça fait plaisir باش واحد يلعب في الترجي. وال geste هذه نتمناها تكون للملاعبيه الكل. ان شاء الله. نتمنى كل جمعية ما تنساش جواراتها الكبار. ان شاء الله. ال geste هذه صغيره، تعتبر ما نعتبروها كبيرة برشا، ونشكركم برشا. ميرسي. بارك الله فيكم. ميرسي.